توقعت، والله العظيم ما توقعت انه راح يوصل 100 مليون فيوز. مبسوطين كلنا والاحباب متجمعين، فرحانين بهلنا وفي السماء طايرين. يعني صدق وصلت 100 مليون فيوز. يقولون لي ايه حلا وصلتي، وكل من صار يبارك لي في الواتساب في الانستغرام. حلا الترك وسعد المجرد اصحاب ال 100 مليون مشاهده. انت معلم واحنا منك نتعلم. او ما تسمع اللي يخدعك، انت معلم. عم بتنافسوا انت وسعد؟ بدك تراقبي غنيته قد ايه صارت؟ لا لا مو من هالنوع ابدا. لا بس بتحبيها طبعا. كم مرة شفتيها؟ maybe more than 10 times. 10 times بسمعها وبحفظها يعني انت هلا عملتي له 10 times viewer. اي 10 قلت هو كم مرة عمل لك فيو؟ والله انا ما اعرف. حسألك سعد. اوكي. ماما وبابا وخالي وعمي واخواني متجمعين، ادعي ربي ليفرقنا ونبقى دايم مبسوطين. حلا اصبحت بعمر 13 عاما ويتبعها على انستغرام اكثر من 200 الف متابع، فكيف تتعامل مع موضوع الشهرة؟ حلو شعور النجومية؟ اي نعم وايد. شو الحلو فيه؟ هو الحلو فيه يعني انا استانس، يعني احب اغني، احب امثل، احب كل شيء. لحد الان في ناس بتحاربك وبتعلق لك تعليقات سلبية. انا بقول لك شيء يعني هم ما ادري ليش كذي معاي، انا مو مسويت لهم شيء، انا ما قصرت ويا ولا احد. والناس سوري المريضه ما سوري يعني انه ما ادري ليش هم معاي كذي، حلا متكبره، حلا مو بطفله، حلا لا، كلامهم كله غلط، يعني ترى يعور الشيء والله. طب هذا الحكي ما زعلك؟ قلتي يا ريتني انا كنت لساني انسانه عاديه؟ اي انا كنت اتمنى اني اكون انسانه يعني عاديه نفس كل الناس، بس الحين والله عادي. قبل عام كانت تمتلك حلا حسابا على انستغرام نشرت عليه بعض الصور الشخصيه واللي بسببها هاجمها البعض، وحلا بتوضح لقيت لي بالعربي ما حدث. انا كنت على السرير زين قاعده اسمع اغاني، فسويت ستايل فهم فكروا غلط. كيف والله. اوكي. طيب شو كان راي بابا؟ شو قال لك هو؟ بابا هو تضايق طبعا وقال لي حلا مره ثانيه لا تسوين كذي، ما راح not do an Instagram account for you anymore. والفانزات ناطرين يقولون لي حلا متى انستغرام؟ حلا ما ادري شنو. قلت لهم صبره ما في يبوني ارجع، يعني يبوني ارجع، فرجعت لهم. ادعي ربي ليفرقنا ونبقى دايم. حلا أجوبتها صراحة بتحيرك، يعني بين الذكاء البراءة والصراحة بتعرف كيف تجذب الناس خاصة بالسوشيال ميديا. أنا بحسها إنها فاهمة لعبة الإعلان صح. رغم صغر سنها فعلا 100%. حلا نشرت مؤخرا صور لها من داخل جلسة تصوير خضعت لها، كانت مستوحاة من شخصيات ديزني، لكنها ما اكتفت باللوك الطفولي فقط، فكملت الصورة اللي شفناها عليها مؤخرا بالميك اب. وغدا أصغر نجوم الوسط الفني وأكيد مش محتاجة تخسر أي وزن، بس تحافظ على صحتها. حلا الترك بتكمل معنا الليلة تصريحاتها القوية وتحديدا عن علاقتها بزوجة والدها دنيا بطمة. وهالعلاقة بين حلا ودنيا ترجمت بأغنية يا قمر. طبعا انا من عاشق ومغرم فيني متيم، احب انا لحد العنا، من غالي مكان، طبعا انا من ادافع حنانه، طبعا انا من عمري حياتي حبي غلاتي وراني ايام الهنا. نبي تجربة أنا وياها نسوي دويتو توجذر. خلاص قررنا وأنا وأنتي دنيا بطمة طبعا سوينا الأغنية وفكرنا فيها، وإن شاء الله بيكون في فيديو كليب حقه وإن شاء الله يعجبهم. لكن ما سر العلاقة بين حلا ودنيا؟ أنا أحبها أول شيء، وهي تعرف إيش كثر أنا أحبها وإيش كثر أعزها من كل قلبي، هي تعرف هالكلام. فيعني إحنا we're always close، وأسراري كلها عندها، كلها أسراري عندها.